في هاد la session غادي on va revoir les trades اللي خديناهم la semaine اللي دازت، on va les analyser ensemble، ومن بعد نديرو واحد ال weekly review ديال la semaine الجايه. Donc la semaine اللي دازت كنا، الى عقلت، كنا بدينا ب un trade في l'euro USD. Euro USD فين كنا خديناه؟ ما عقلتش، le 20 يمكن، je pense كنا خدينا هذاك le trade. تاك تاك تاك، oui، هذا هو. هذا هو. نشوفو 4 heures، نشوفوه. Hop hop، ولا 15 minutes، c'est mieux 15 minutes. Voilà، on était هنا. Donc هنايا on était hyper haussier، on était haussier في الاخر في la tendance en 15 minutes. الى جينا la journée ديالنا، voilà، الا جينا la journée ديالنا ديال le 20، donc طوكيو كانت عندنا فيها une expansion à la hausse. لندن on n'a pas réussi à break هاد le high، donc طلعنا هنايا، on a recommencé le retracement. Après en une minute، الى مشينا نشوفو شنو وقع. تاك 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 تاك، donc غادي نستناو l'entrée ديال نيويورك. Donc déjà هنايا ce qu'on voit، c'est qu'on a pris le low ديال لندن، خديناه في ال lunch. Lorsqu'on prend le low ديال لندن في ال lunch، généralement le prix يكون باغي يطلع. Donc on a commencé en accumulation, après on a manipulé vers le bas. Voilà, tac. هنايا on a manipulé vers le bas. Donc هنا درنا l'accumulation ديالنا، manipulation vers le bas. هنايا le prix عطاني واحد un très beau displacement. Donc هنايا عطاني واحد le signal، donc prise ديال le low ديال لندن، prise ديال le low ديال le lunch. Après le prix عطانا هنايا un bon signal d'achat. حطينا l'ordre في les 50% ديال هاد l'expansion. ال target كانت عندي هي هاد ال buy side liquidity اللي كانت عندي هنا à ce niveau. Donc le prix جا déclenchانا و bien sûr بقى كي accumuler حتى قرب كاع يستوبينا، mais bon، le stop كان عندنا bien positionné. Après، une fois بدا la distribution ديالو، le TP c'était rapide. تاك، هنايا TP une fois خدا هاد ال side liquidity، الا شفتو تقلب. Donc هذا هو هذاك le trade اللي كنا خديناه le 20 ensemble. Après كنت انايا j'ai tradé les futures، j'ai tradé le ناسداك. ناسداك كنت خديت deux positions، قلت عليهم. فين هما les positions ديالنا؟ تاك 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 تاك، oui، خديت deux positions، c'était la même chose في les deux positions، c'était la même chose في les deux positions. نحيدو le mode replay، نمشيو 15 minutes باش يبانو لنا. Voilà، la première position كانت هي هادي. Donc هنايا replay، tac، toujours le même modèle، même modèle. Donc هنايا bien sûr Tokyo accumulation، London encore accumulation، donc نستنى la manipulation، la distribution تدار في نيويورك، نيويورك session. هنا جينا خدينا le high ديال طوكيو بلندن، donc هذا هو le dernier high اللي عندي ديال la journée. Donc هنا شنو استنيت؟ استنيت le prix، ندوزو en une minute، نستناو la confirmation ديالنا. استنيت le prix يجي ياخد le high ديال لندن، bien sûr toujours في نيويورك. Donc ها هو جا خداه، boum، هنايا. خداه، il s'est retourné à la vente وعطاني واحد inversion fair value gap avec un très beau displacement هنا. Donc دخلنا في les 50% نتاع ال mouvement، même pas، دخلت في le début ديال هاد ال fair value gap و le prix، une fois déclenchانا، مشى معانا directement ياخد le low ديال la journée. Donc ال target كانت عندي هو le low ديال la journée. Hop، stop. السلام عليكم. وعليكم السلام خي جهاد، ça va؟ Donc ça va، الحمد لله. الله يحفظك. ايوا كي داز ال week-end؟ مزيان؟ اه، ال week-end الساعة الشتاء عندنا حنا، وين الشتا دابا الشمس، ماشي الجو تقدر الشتا بقينا الشمس دابا. C'est vrai، حتى هنايا راه كاين شويه ديال الشمس دابا وكانت الشتا الصباح، راه عندنا نفس الجو تقريبا. واه. شنو تبان لكم في هذيك la chart؟ حنا كنديرو غير review ديال les positions اللي خديناهم في la semaine اللي دازت، عاد غادي نديرو l'analyse ديال la semaine الجايه بلا ما جاو الدراري. سير. Donc كنت درنا la position ديال l'euro USD اللي خديناها ensemble، هادي ناسداك اللي كنت خديتها انايا future، و après كانت عندنا une autre position في ال future هي هادي. Donc هادي الاولى، donc هادي خدينا le high ديال طوكيو و لندن، voilà le high ديال طوكيو و لندن، مشينا à la vente. هنا la même chose، خدينا le high ديال طوكيو و مشينا à la vente. نمشيو en une minute، c'est plus logique باش نشوفوها plus en détail. Donc هنايا voilà، toujours la même chose qui se répète. جينا خدينا le high ديال طوكيو، هنايا displacement، market structure shift، طلعنا les 50 وبدينا la distribution ديالنا. انا كنت حاط TP ديالي في هاد les equal lows اللي كانوا عندي هنايا. Donc هنا c'était un petit RR ديال 3، ومن بعد كانت l'annonce ديال ترامب اللي فرقعت le marché vers le bas. Donc لو بقيت في هاد la position لو كان راني كليت وكلت. كون بقيت في هاد la position كعطات شي حاجه comme 26 R، خيال العلم. Donc le mouvement كامل initié هنا، خدينا vraiment خدينا l'initiation ديال ال mouvement baisse. Mais bon، حتى واحد ما كان غادي يقدر يعرف بلي غادي يوقع هادشي هذا نهار الجمعة. Voilà le topo. و bien sûr ما ضربناش غير les TP، ضربنا حتى les stop loss. كان عندنا stop loss في اليو اس دي كاد، يو اس دي كاد، اليو اس دي كاد، وي اليو اس دي كاد. Malheureusement stop loss كان vraiment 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 بحال تحسينا بلي تقولبنا هنايا فيه. Donc الا جينا خدينا le replay، hop، tac، replay replay replay، non، ناخدو la barre ونرجعو للور. Voilà، donc هنا كنا رجعنا في واحد ال fair value gap ديال 4 heures في ال USD CAD، لا plutôt pardon، كنا رجعنا لهاد ال order block، هاد ال order block. في هاد ال order block استنيت des réactions. Donc la première réaction كانت هي هادي اللي دخلنا فيها هنا، بحال زربت شويه في هاد le trade انايا. Donc هادي la première réaction اللي كنت دخلت فيها هي هاد ال fair value gap، مستنيتش un vrai displacement، وهنا جا le prix stopاني ومن بعد عاد عطا le vrai modèle ديال l'achat. Donc هنا stopانا le prix وعاد مشى. J'avais target هاد le high، c'était un trade à contre-tendance، mais déjà هنايا كان délivra تقريبا واحد 4.5 R. هنايا bien sûr كون خدينا 50% في 1 ولا 2 R وخلينا شي الاخر يمشي، mais bon، le prix جا stopانا عاد عطانا هداكشي اللي كنا باغيينو. Malheureusement، c'est ça le trading، on peut pas toujours avoir raison. هذا هو en gros. La semaine اللي دازت. Donc كانوا 3 TP, un stop loss. جهاد انت كنت قلت GBP. Oui, نعم. On avait aussi fait un trade في GBP JPY. GBP JPY. Mardi, ouais. Mardi, mardi, mardi. Alors, mardi, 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 mardi. هذا ديال لندن، ديال لندن. Oui, ouais. هذا اللي ستوبانا, c'est vrai, oui, عندك الصح, c'était un deuxième SL هنا. C'était un deuxième SL. On est rentré quelque part هنا. Position longue. On était rentré quelque part هنا, je pense. Stop. و on avait target le high ديال طوكيو. Le prix مشى معانا effectivement، من بعد رجع علينا stop loss, oui. هنا. Je suis d'accord avec toi. كريا هنا pas mal de liquidité وهبط ستوبانا, je pense عاد مشى. Oui, ستوبانا عاد عطانا le vrai mouvement. Donc هنايا malheureusement on n'a pas pris de bénéfices. Normalement كان خصنا ناخدو des bénéfices هنا. Mais bon, انا j'étais persuadé انه غادي يطلع ياخد طوكيو الا كان باغي يتقلب. Mais bon, ما دارهاش، هبط لتحت عاد طلع ليكيدا كاع على هاد la liquidité اللي خلاها ودارها en plus في طوكيو session ديال le jour d'après. Donc des fois واخا كتكون عندك l'analyse vraie, malheureusement فاش كنتريدي ICT كان on est obligé de serrer le stop loss après la manipulation. Des fois c'est à double tranchant, يا اما تعطيك شي RR كبير يا اما تعطيك un stop loss. Donc هنايا لو كان خدينا غير هاد le high ديال طوكيو كنا غادي ناخدو 3 R, alors que هنايا on était شحال؟ On était à 2 R تقريبا. C'est pour ça اللي ديما كنقول لكم الدراري, il faut prendre 50% في 1 R عاد نخليو شي الاخر يزيد يكمل ال TP ديالنا. Donc on avait 3 TP et 2 SL. Donc هذه هي la semaine اللي دازت ونشوفو البيتكوين هاد ال week-end شنو دار. البيتكوين donc البيتكوين انت كنت تسنى هنايا la réaction ياك؟ البيتكوين راه كيدير correction ديالو دابا باش يطلع. Oui, هنا اللي كنت قلت ليه على la réaction نتايا. انا كانت زوينه هنا l'entrée. خديت انا داك l'entrée البارح بالليل، دخلت فيها. خديتها هادي؟ عطات R وحده ومشات، فهمتي؟ Exactement, voilà, ما مشاتش بعيد بزاف. واخا خرجت بيع حيت واحد كنت كنتسنى يطلع كثر. Oui. وعاود رجع وصافي خرجت بيع. خرجت بيع. Tu as bien fait، لحقاش هو راه مازال باغي يزيد يهبط. الا مشينا en daily شنو عطينا؟ Oui, en daily راه سد هاد ال fair value gap، سدها ب le corps. Donc انا je le vois plus يزيد يهبط لتحت. راه prévu ان غادي يقيس في 80 K عاد يعاود يرجع لل 120. هادو هما les analyses قبيله بقيت كنقرا في les analyses، la majorité كيقول لك غادي يقيس 90 80 عاد يطلع ل 120. C'est vrai que هنايا في هاد la partie كاين. هادشي علاش دابا les analyses شنو قال لك؟ قال لك la majorité ديال les fonds دخلوا فلوس صحيحه، دخلوا ب 1 مليار 2 مليار، فهمتي؟ و سميتو la demande ولات اكثر من la vente، اكثر من l'offre، ce qui fait que forcément غادي يهبط باش équilibrer la demande و l'offre عاد يعاود يطلع. C'est exactement ça. دابا خصو يرجع le prix minimum discount في l'entrée ديال ال discount. دابا حيت les grands comptes كيدخلوا ب des milliards، mais les vendeurs ماشي بزاف. Oui. Donc خاص يوقع un équilibre، غادي يعاود يطلع. Voilà. دابا l'équilibre ديالو. دابا les ordres غادي يكونوا هنا من تحت من هاد les 0.5، غالبا يقدروا يكونوا في هاد ال fair value gap، في هاد la partie اللي قلتها نتايا ديال 90,000، entre 80,000 و 90,000. هو دابا la recommandation هو ما تريديش فيه، هو تانفيستي فيه، تبقى كل نهار تدخل une portion، ما تدخلش ضربه واحده. Exactement. ما كتعرفوش فوقاش يعاود يطلع، فهمتي؟ تبقى كل نهار تدخل portion portion باش تبقى انت variable. Exactement. انت à partir de هنايا تبدي tu commences à acheter. Une fois يهبط تحت من 0.5 tu commences à acheter. تقدر تشري هنا، الا شفتو زاد هبط شويه زيد ولي شري شويه، الا زاد هبط شويه زيد شري شويه. Voilà. Voilà. فهمتي، les portions تيعاود يطلع ال premier موبايل ديك الساعه. Exactement. اما لا تريديتيه غتقولب دابا، زعما فهمتي volatile بزاف هاد الوقيته ديال باش تريدي. C'est vrai، surtout مع هادشي دابا اللي بان جديد ديال ترامب، vraiment c'est le marché. راك شفت نهار الجمعه شنو دار، بقى كلاو فيها الخبز الناس اخويا داك النهار الجمعه، والله العظيم ما ضربوا فيها فلوس صحيحه. كلاو فيها bien sûr. حيت راه swing نقي هذاك داك، فهمتي؟ راه surtout الدهب swing نقي. الذهب، انا الذهب vraiment كنت نستناه يهبط، ما كنتش نستناه يطلع. ولكن غادي يهبط ماشي بديك الطريقه اللي هبط بها، فهمتي؟ راه في البنادم. دابا شوف، هو اللي كان شاري شقولب، اللي كان بايع راه وما دايرش TP راه تبرع صح. C'est vrai. الذهب كنت عطيتكم واحد la position ديال الذهب، عاد شفتها اللي خداها ايمن اللي معانا، ايمن الاخر. ما عطيتيهاش، كنت هي قلتيها وصافي، ما تعطاتش position. ما عطيتهاش ب stop loss و TP، voilà. Mais هذه هي l'entrée ديالها، كان le low ديال هاد 15 minutes كانت هنا، هذيك هو ضرب فيها شي 7000 دولار عفريت. غير قلت له sell مشى ضرب sell. C'est vrai. Bon, des fois c'est vrai que ما كنعطيش exactement le buy، ما نعطيش نيشان la position، ولكن نعطي le biais ديال نتاع la session، فهمت؟ بحال كنعرف باللي في هاد la session نقدر نكونوا acheteur ولا vendeur، ما كنحطش بالضبط la position بالاخر بال point d'entrée، بال stop loss، بكلشي. هو دابا اللي رديت ليه البال انا هو ان les analyses ما بقاوش vraiment fiables، حيت هادشي اللي واقع في ال marché ماشي ما كايناش une logique في ال marché. ما كايناش une logique، لا ما كايناش. Surtout هاد les 2 derniers mois ولات القضيه شويه معنكشه. C'est vrai. دابا الا كنا غادي نتريدو par exemple une trend line في الاخر في ال gold، deux points aussi هما هادو. Donc هنا vraiment on est في le high ديال الاخر ديال هاد le range هذا، وانايا زعما à mon avis le prix، واخا ما كنتريديش les trend lines، mais je sais que كيكريي les trend lines. Je sais que le prix يقدر يدير شي حاجه بحال هاد الشكل هذا، من هنايا يعاود يهبط. ولكن شوف. عاد يزيد يكمل الطلوع. في ال gold trend line sûrement شي علاش غتكون. لا bien sûr، خصك تسنى des vraies confirmations، mais انا je le vois plus داير شي حاجه بحال هكا، غادي يدير شي trend line baissière عاد يطلع، parce que ما بين هاد le low وهاد le high، ما بين هاد le low وهاد le high، الا خدينا هاد le low وهاد le high، فين هو ال fib؟ الا خدينا هاد le low وهاد le high غادي نلاحظو بلي oui, c'est vrai, on a tapé في l'OTE quand même، on a tapé في l'OTE. هنا يقدر يكمل الطلوع ديالو نيشان. كون كنا ما طابيناش في l'OTE ما بين 0.62 و 0.78 نقدر نقول لك راه ماشي طاباش، ما دخلش ب le cours ديالو كامل. ماشي لا، ولكن المهم وصلنا vraiment ال discount ديال بصح. واخا la mèche هادي انت كتبان لك une mèche في 4 heures. ولكن لو كان نهبطو في ال time frame غادي، لو كان نهبط في 15 minutes غادي نلقاو بلي c'était un corps, c'est pas une mèche. فهمت؟ ها tu as vu؟ ولكن انت ال corps ما consommاش 50% ديال l'OTE ولا؟ ماشي ضروري consommerها. Presque. ماشي ضروري، c'est pas une fair value gap. كانت une fair value gap نضربو لهاد الحساب، ولكن l'OTE ما à mon avis الذهب il faut continuer à être acheteur فيه، تسنى les retracements تدخل في l'achat. Faut pas jouer la vente في الذهب. دابا خاصك تسنى حتى يهبط ال discount عاد تزعم عليه. Exactement، خص à chaque fois تسنى يهبط، à chaque fois تسنى يهبط ال discount عاد تزعم عليه كيما قلت. شوفوا الدولار شنو داير. الدولار كان عندنا le dernier break of structure في ال mensuel كان هو هذا هو le dernier break of structure عندنا في ال monthly. Voilà, donc on est en train de trader في هاد le range هذا. Et encore le vrai low اللي عطاني هذاك le high راه هو هذا، ماشي هو هذا. إذا لاحظتوا هاد le low عطانا هاد le high، ماشي هذا هو اللي breakا، هذا هو اللي il a break. Pardon، هذا هو اللي il a break، هذا ما هذا il a pas break، هبط هنا لتحت ولا زاد طلع. Donc on est en train de trader هنايا رجعنا discount، خدينا هاد la liquidité، on a rejeté شويه، ودابا le prix مازال باغي يزيد يهبط. دابا la prochaine cible اللي عندي هي هادي، هي ال previous monthly low. هادي هي la prochaine cible عندي في الدولار. كي تجي prochaine cible في الدولار، الا مشينا l'euro USD c'est exactement la même chose. La prochaine cible عندي هي هادي previous monthly high، la même chose مقلوب. La seule chose اللي زعما انايا كنقول والله اعلم بلي le prix ما غاديش يتقلب haussier في ال monthly، parce que في ال monthly on est toujours baissier. Le dernier low, le dernier break of structure اللي كان عندي هو هذا. Donc maintenant on est en train de trader ما بين هاد le high وهاد le low. إلا لاحظتو à chaque fois كنا كنطلعو premium كنهبطو discount، نطلعو premium نهبطو discount، نطلعو premium نهبطو discount. دابا ولينا طلعنا premium. À mon avis le prix, bien sûr l'avenir nous dira, le prix غادي يطلع ي liquider هاد الشهر ويهبط، parce que malgré tout كيبقى الدولار ديما plus fort على الاورو، واخا هادشي اللي راه واقع. وإلا خدينا ال retracement Fibonacci من هاد le low مع هاد le high، pardon لهاد le low، من هاد le high لهاد le low، غادي نلاحظوا بلي on est pile poil هنايا في l'OTE optimal trade entry. Donc je le vois انا يولي يطلع ي liquider هاد la mèche اللي créaها، عادي يكمل الهبوط ديالو. Mais pour le moment, le court terme, on reste acheteur. L'euro USD. À court terme, on reste acheteur. يعني شوفوا هنا malgré هذاك le signal de vente اللي دارو le prix في l'annonce économique ديال ترامب. Donc هنايا le dernier break of structure كان عندي هنا، تاك هذا هو le high ديالي. Le dernier break of structure كان عندي هنا. L'annonce économique ديال ترامب، شنو درنا بها؟ On est venu chercher l'équilibre بالضبط. جينا هبطنا ليكيدينا هاد les equal lows اللي كانوا هنا. شو دايور راني حاط فيهم بلي c'était une liquidité، ها حاطهم بلي c'est une liquidité. هذا جا خدا هاد la liquidité، هاد les equal lows، و بدا le retracement ديالو aussi pour continuer la tendance. Donc دابا ما حد راني كنتريدي في هاد le range هذا، je peux m'attendre à tout. دابا je suis premium، le prix يقدر يطلع هنايا يسويبي ال previous weekly high ويبدي le retracement ديالو تيهبط discount، يقدر يجي ليكيدي هاد les mèches عاد يكمل الطلوع، او لا ما ياخدش كاع ال previous weekly high من هنا يبدي retracer عاد يكمل الطلوع ديالو. Dans tous les cas انا je suis acheteur في هاد la zone، انا نشري في هاد la zone هادي ما بين 12500، 1.12500، 1.13150. وفي هاد la zone هادي الى ديزومينا شوية time frame، par exemple مشيت في ال une heure، غادي نلقى بلي عندي des points d'intérêt intéressants. عندي هنا par exemple هاد ال fair value gap اللي باقية vierge في ال une heure après la prise de liquidité، يعني يجي ياخذ هاد la liquidité ويهبط لتحت عاد يمشي. Mais bon انا نحضر le prix هنا من يوصل هنايا، من يرجع لل discount. Donc هنايا نحط une alerte ديالي ونستنى في 15 minutes، و bien sûr ال target final ديالي هي ال previous monthly. Donc انا je vais continuer à acheter حتى يوصل لهاد la zone rouge. Une fois ياخد ال previous monthly، je peux m'attendre à des retracements baissiers. La logique تبعي la logique ديالي نتاع la structure ديال le marché. Voilà, en 4 heures باقية nette هاد ال fair value gap en 4 heures. ولا حطيت ال fib ديالي غادي نلاحظوا باللي جاية pile poil flottée. Donc le prix لا رجع يهبط لي هنايا، je peux m'attendre à des achats. هذه بالنسبة لل euro USD. بالنسبة لل GBP USD، سوبريميو les dessins. تاك تاك تاك. Alors سوبريمينا les dessins، نمشيو لل monthly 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 monthly. Voilà le dernier break of structure الدراري هو هذا baissier في ال monthly break of structure. Voilà contrairement à l'euro USD، GBP USD déjà خدا ال previous monthly high. ال euro USD مازال ما خديناش ال previous monthly high، mais GBP USD déjà خدنا ال previous monthly high. Donc دابا pour moi la prochaine étape هي بعدا هاد la liquidité interne. عندي هنا زوج، عندي وحده، hop عندي وحده وعندي الثانية، وهذه هي هذا هو le niveau d'invalidité ديالي ديال le scénario baissier، le scénario baissier في ال monthly. هذا c'est niveau d'invalidité ديالي. Donc une fois le prix يجي يهرس هاد le high، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire بلي غادي نوليو نتقلبو haussier في ال monthly. يعني غادي يكون عندي marked structure shift و c'est fort probable يديرها. علاش؟ Parce que هنايا تاك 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 تاك، فين هي ligne de tendance؟ هنايا شنو عندنا؟ On a de la liquidité. هنا عندنا تقريبا des equal high. Donc هذا بالنسبة les institutions, c'est un niveau de résistance اللي طالع، وباللي le prix يقدر يولي يطلع له هنايا يليكيديه، parce que on n'a pas pris هاد la liquidité اللي كانت قبل. جينا عطينا l'impression بلي عندنا un bon support, une bonne résistance. Donc la prochaine target ديالي هي هادي في GBP USD، هي هاد le niveau. الا مشينا en 15 minutes, bien sûr حنا ultra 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 haussier, ultra haussier، و le dernier break of structure ديالي هو هذا. Donc le dernier low qui a break هو هذا. Donc de toute façon, GBP USD, on peut rien faire. كلوتورا في ال high ديالو، كلوتورا la semaine كامله في ال high ديالو. الا مشينا في ال une minute غادي نلقاوه haussier. شفتوها؟ Vraiment وصل ال top ديالو في ال une minute. Donc on continue à acheter, mais on attend des retracements في هاد les zones هادو. هنا مشينا en une heure في ال discount، عندنا هنايا واحد ال fair value gap intéressante في ال discount. Donc toujours la même chose، حنايا نشريو في ال discount ونبيعو في premium ونتبعو la tendance. Donc pour le moment, on ajoute واحد l'alerte هنايا في هاد le niveau هذا في GBP USD. و bien sûr, prochaine target ديالي هي هادي 1.13500، 1.13500. بالنسبة لل futures، parce que انا وليت كنتريدي شوية les futures. بالنسبة لل futures، ال futures, c'est purement، دابا رجعنا purement fondamental. Déjà هنا on a créé واحد des relative equal low هنا. Hop, tac, liquidité. Donc on a créé la liquidité. هنا عندي واحد ال gap كبير مازال ما تسدش في ال futures. Donc pour moi, après l'annonce نتاع ترامب, bien sûr, qui a impacté Apple ou les entreprises technologiques, on va continuer à descendre au moins pour venir chercher هاد niveau نتاع 20 400 في الناسداك. Donc إلا مشينا en 15 minutes، مشينا en 15 minutes، غادي نلاحظوا بلي هنايا عندي واحد les relative equal low, les relative equal high, pardon، هنا. Donc هادي pour moi, c'est de la liquidité qui va sauter avant de redescendre. Donc هنا بالنسبة ليا انا, on est en train de trader ما بين هاد le high وهاد le low، parce que هذا هو le high اللي عطاني break of structure ديالي هنا. On est en train de trader ما بين هاد le high وهاد le low، وعندي بزاف ديال la liquidité interne. Donc هنا الا لاحظتو معايا، هنايا كانوا عندي واحد les equal high، جينا ليكيديناهم هنا. Vous avez vu هنايا هاد الزوج جيت ليكيديتهم هنا، عاد مشيت à la baisse. هنايا c'est la même chose، مخلي هنايا هاد la liquidité. Donc pour moi, نقدروا نزيدو نطلعو هنايا حتى ليكيديو هادشي، عاد on continue la baisse ديالنا. هذا هو السيناريو ديالي. في الناسداك الا كنا غادي نكملو à la baisse bien sûr، parce que même en 4 heures، الا مشينا en 4 heures غادي نلاحظوا بلي هنا كان عندي market structure shift. هذا هو le dernier low اللي عطاني هاد le high، وهنا جينا هرسنا. donc هنا كان عندي MSS في الناسداك، وهذا high low y a rien. donc هذا هو le high اللي هرسنا به vraiment هاد le low هذا. Donc à partir de là, on peut s'attendre à des retracements avant de continuer la baisse ديالنا هنا لتحت. Surtout انه on n'a pas tapé في هاد ال fair value gap. لو كان جينا ليكيدينا هاد le low وطابينا في هاد ال fair value gap، نقدر نقول لك بلي الناسداك يقدر يرجع يطلع، ولكن tant que خلا هاد les liquidités هنا je le vois mal انايا يعاود يديماري من هنايا يطلع كامل. غادي يهبط هنايا minimum، عاد يروتراسي une fois، يهبط هنا deuxième fois، عاد الا بغى يطلع. هذه هي la vision ديالي في الناسداك. Bien sûr on attend toujours des confirmations. Donc نمشيو 15 minutes ونحطو bien sûr واحد l'alerte ديالنا à ce niveau. Je pense que درنا le tour ديال نتاع les actifs كاملين اللي كنتريديوهم. GBP JPY الدراري الصراحه tant qu'on est في هاد la phase d'accumulation c'est difficile. Donc là on est en train de créer de la liquidité. ضربنا une fois هبطنا، une deuxième fois هبطنا، presque une troisième fois هبطنا. هنا جينا خدينا la liquidité interne، on a respecté la trend line. Donc دابا on peut s'attendre à quelque chose بحال هكا pour liquider une dernière fois هادشي avant de continuer الطلوع ديالو. هذه هي la vision ديالي في GBP USD في ال weekly. الا مشينا 4 heures le dernier low هو هذا. هنا جينا on a cassé، هبطنا طلعنا، عاودوا لينا هبطنا، خدينا هاد la liquidité. Donc on continue à vendre. الا مشينا 15 minutes زومينا على هاد الجهه هادي، هنا كيبان لنا بلي on a créé des equal high. On a créé des equal high. Mais هاد le high هذا اللي كيجينا به le high اللي قبل، mais واخا هكاك هادو كاملين pour moi c'est un niveau de résistance. Donc هادشي كامل pour moi il doit sauter، il doit sauter. Donc pour moi غادي نوليو نطلعو ليكيديو هادشي الا كنا باغيين نزيدو نكملو الهبوط ديالنا، ce qui est plus logique, ce qui est plus logique pour moi. Parce que خلينا la liquidité لتحت وخلينا la liquidité الفوق، mais comme on est en tendance baissière نستناو le prix يجي ليكيدي لي هاد les niveaux. Donc انا غادي نحط واحد l'alerte ديالي ونستنى le prix يطلع avant de redescendre. Est-ce que عندكم des remarques ولا des questions الدراري، ولا بغيتونا نشوفو شي marché اخر؟ خي جهاد نشوفو Ethereum ETH. OK. ديال Binance. OK، الا مشينا في ال monthly déjà هنايا عندنا BPR، جينا ضربنا فيه pile poil و on a rejeté. C'est intéressant شنو راه واقع في ال ETH. Parce que هنا جينا الى لاحظت ليكيدينا هاد le dernier high، on a breaké à la baisse، وهنا عندنا ce qu'on appelle un breaker block و on a rejeté فيه pile poil. Donc du point de vue ديالي technique، l'ETH غادي نكونو تقلبنا à la baisse. هنا مشينا weekly، on est pile poil في ال breaker ديالنا. Première semaine baisse, deuxième semaine à la baisse parce qu'on n'a pas réussi à prendre le high تاع la semaine اللي قبل. Donc pour moi sweep and close هاد la semaine هادي غادي تكون baissière في l'ETH حتى minimum لهاد ال fair value gap. الا زدنا مشينا en daily، bon الا مشينا en 4 heures c'est plus parlant je pense. Ouais, c'est plus parlant. علاش؟ Parce que هنايا درنا ال MSS ديالنا، تاك tendance هادي، هذا هو ال MSS ديالنا market structure shift، وطلعنا ultra premium mais on a respecté le high de référence اللي عطاني ال market structure shift. طلعنا ultra premium ودابا on a recommencé à distribuer vers la baisse. Donc pour moi on va continuer la descente ديالنا من هاد le point حتى ال minimum هاد le low هذا اللي كرينا هنايا بال market structure shift. Donc vision ديالي baissière en 4 heures. الا مشينا en 15 minutes bien sûr غادي نلقاو دار la même chose. Voilà، donc جا هنايا market structure shift، طلعنا هبطنا هنايا، هنا on a créé pas mal de liquidités. هنا عندي واحد ال fair value gap intéressante. Donc الا جيت خديت l'équilibre ديالي من هاد le high لهاد le low، غادي نلاحظوا بلي هاد la liquidité كامله جايه في discount، وانا خصني نطلع ال premium avant de redescendre. Donc à partir de هنايا on peut short le marché. À partir de هاد la prise ديال هاد les liquidités و les 0.5 on peut short le marché. Ajouter une alerte هنا في l'ETH pour au moins venir هنايا dans un premier temps. شنو راهم يقولوا في ال fondamental في l'ETH؟ حتى هو غادي يروتراسي، انت اللي راك متبع ال fondamental. ما قريتش عليه بزاف الصراحه، ولكن je pense pas يدير نفس ديال ال BTC، حيت ال BTC دخلوا فيه les fonds تقال دخلوا فيه، donc عليها كيروتراسي دابا. Je pense pas l'Ethereum غيدير la même chose. Mais هما تقريبا ils sont corrélés شويه. ايه، ولكن دابا la lecture اللي درت انا كتقول بان les fonds انفيستيو بزاف في ال BTC، يعني هذا دابا كيتقلب على l'équilibre. Donc l'ETH ما عرفتش الصراحه، mais plus ou moins كيما قلتي راه غيدير la même chose. Plus ou moins pour moi يدير la même chose. هو l'ETH دابا finalement سميتو la destination finale c'est 120، واخا en baisse دابا. 120 K. اه. ويلي. 110 راه دابا 2 semaines باش دابا. واش ال BTC ولا l'ETH؟ لا، ال BTC. BTC، لقيت راك قلت لي l'ETH 120، راك خليتني. لا، كنهضر ال BTC، ال BTC راه باقي بعيد. D'accord، لقيت اذا كان l'ETH 120 دابا كاع فلوسي نحطهم فيها. اه. ولكن دابا ال BTC واخا destination finale 120، ما كتعرفش فوقاش غيوصل ليها، حيت كيكوريجي ويطلع، عاوتاني يكوريجي ويطلع. داكشي اللي قلت لك قبيله، ما تقدرش تريدي، خاصك تانفيستي. Exactement. على les cryptos كاملين je suis contre le trading فيهم. Plus voilà l'investissement. Plus l'investissement. Donc هادو هما les marchés كاملين ديالنا. انا راني كنفاليدي واحد ال petit compte ديال Topstep داري l'objectif. مازال ما جاوبونيش انا. مازال ما جاوبوكش، bizarre يا خو. ما جاوبونيش. والله الا bizarre. نفاليدي واحد ال petit compte تاع Topstep باش زينين هاد les futures، هاد les prop firms futures. Déjà ما كتخلصش le prix كامل ديال le compte، كتخلص غير l'abonnement mensuel. Par exemple هاد le compte هذا انا يتقام ليا ب50 دولار حتى نفاليديه نوصل 53 000، عاد من تما نخلص لهم 150 دولار pour activer l'option funded. ولكن راه عندهم فاش كتوصل مثلا داكشي اللي ربحتيه ما خصكش تهبط عليه، كتبقى ديما ما تهبطش على 2000. توصل مثلا ل 55، le maximum اللي تقدر تهبط ليه هو 53 drawdown ديالك. خص تبقى ديما en trailing drawdown في الاخر من تكون قبل ما تكون funded. من تكون funded خصك تخلي واحد 2000 ديما، خصك ديما تخلي واحد 2000 في ال compte، فهمت؟ C'est-à-dire الا طلعت ل 55 000 ما غاديش دير retrait ديال 5000 كامله، دير retrait ديال 3000. ايوا donc la règle ديال 100% n'est pas respectée. N'est pas respectée غير في واحد le seuil، ولكن une fois توصل ل 52 000، عاود une fois تبقى في 52 000، الا درت 3000 de bénéfice اخرى تقدر تروتيريها كامله. ايوا كتبقى ديما داك 2000 ديما مبلوكي. ماشي مشكل هذيك، هذاك c'est un matelas، فهمت، ديال les stops، on s'en fout هذا. انا كنشوف يا اختي هو لي ال compte، انا ما عرفتش مالهم. ما عرفتش الصراحه هاد ال plan ديالك انت، والله ما عرفت، parce que انا pour moi normalement ما هي pas de problème. انا في الساعه فتحت ال compte معاهم وفي الساعه بديت كنتريدي معاهم، وباش زوينه من تقدر تريدي هنا directement في هنايا في الاخر كسميتو في TradingView كنتريدي deux paires، كنتريدي l'euro dollar وكنتريدي الناسداك، c'est tout. ولكن كدوز على Tradova ماشي هما ديال direct. Tradova. Tradova. حتى كنت Tradova باقي ما ساليتش، خصني نصيفط لهم واحد les documents باقي ما صيفطتهمش. لا، ولكن هما automatiquement يعطيوك le même mot de passe اللي تكرييه في Topstep، تقدر تاكتيفي فيه، تاكتيفي Tradovate هنايا به في TradingView. T'es pas obligé باش تكري un autre compte في Tradovate، فهمت؟ اه OK، ça marche. Voilà، والدراري حاولوا تاخذوا des comptes هنايا في Topstep parce que vraiment c'est intéressant. وكاين، نكذبش عليكم، انا دابا جربت هاد الناسداك هاد la semaine، les setups ils sont plus clairs على الفوركس هاد الايامات، parce que vraiment كيريسبكتي هذاك الشيء ديال ICT bien comme il faut. حتى ال gold فيه ال MGC 2005، قلب على ال MGC M 2005 2025 ناضي تا هو. ال gold. اه، MGC M 2025، M 2025. هذا. اه، هاد شحال في ال gold كل شحال كيتبدل، راه بقات فيه سيمانه MGC M. C'est-à-dire؟ حيت دابا هادي contrat ديال mai، en fin de mois غدوز لجوان عاوتاني. D'accord. Contrat ديال juin. D'accord. ما كتبقاش تريدي نفس ال paire ديما. هذا ديال ماي غيسالي، ال contrat غيسالي fin mai، غدوز les contrats ديال جوان عاوتاني. D'accord. حيت الا درتي MGC غيبانو لك بزاف، الا قلبتي على MGC غيبانو لك بزاف ديال les contrats ديال القدام راه باقيين كيطلعوا واقيلا. بس الا ما بقاوش يطلعوا je pense. شوف حل داك ال flèche ديال MJC، حل ال flèche. Oui، معنا، oui معنا كامل COMEX. راه كاينين شي وحدين اللي باقيين يلاه غيجيو من بعد 2026، شتيهم؟ دابا حاليا الناس كيتريدو في ال M، الناس كيتريدو في ال M دابا حيت هو ديال mai، après غيدوزو لل Q. M راه حتى fin juin. شوف هذاك ال M الا شتي السمية كاملة حتى fin juin 2025. Une fois غتسالي juin، à partir de juillet خاصك تدوز ندخلو هنايا اوت. D'accord. ما عرفت الصراحة واش عاطيني هنايا la main باش نتريدي فيه في الاخر في Topstep ولا لا، واش عاطيني les comptes؟ لا، الدراري كيتريديو في Topstep، انا عارف الدراري كيتريديو في Top، خدام مزيان زعما، دخلوا فيه فلوسات، دخلوا فيه فلوسات نقيه. لا، Topstep vraiment راه واعر، ناضيه la plateforme. و Topstep باش زوينة تقدر تاخد حتى ل 5 comptes وتقدر تليهم كاملين. كيفاش تليهم؟ تكوبيهم زعما؟ تكوبيهم كاملين، هما عاطينك l'autorisation باش تكوبيهم. صيفط لك ال lien ديال FundedNext، شتيه؟ ديال les robots. ولكن خاصك الاستراتيجي ديالك انت اللي تصاوبها. انت اللي تصاوبها، oui. FundedNext فهمت واحد اللعيبة ما كناش فاهمينها وخطيرة على داك اللعيبه، ان مثلا الا فاليديتي ب euro USD خاصك ديما تبقى تريدي ب euro USD، زدتي ال gold ما كيعطوكش ال payout. في ال future؟ ماشي في ال future، في ال conditions ديال FundedNext، stratégie باش فاليديتي challenge هي اللي خاصك تبقى تريدي بها. D'accord، ما كانتش في راسي انا هاد القضيه. الا بدلتي استراتيجي ديالك كيبريشيو لك ال compte. D'accord. انا اللي بان لي مزيان في ال CFD هو ال CFD زعما الصراحة ما كانش محسن من FTM. FTM عاوتاني عندهم تا هما ديك les règles ديالهم ديال الا ما كنتيش swing كتمرض اصاحبي. لا، خصك تكون swing. الا كنتي swing كتمرض. خصك تكون swing. انا ال compte الاول خديتو ماشي swing، عرفتي شحال اصاحبي عندك deux trades في اللي تقدر تلونسي وداكشي limité وما تلكش les lots بزاف، فهمتي، باش تفاليدي كتمرض اصاحبي. ولكن دابا عندك 5 jours، فهمتي، خصك ضروري تبقى في خاصك تكون مسالي. Oui، c'est vrai. مع كضرب مثلا واحد 2000 3000 كتطلع كتجي واحد stop loss كيدير لك واحد 1500، فهمتي. خاصك تكون مسالي باش vraiment، ولا ما عندكش swing، ما عندكش ديرو بزاف باش تقدر تضربو rapidement. C'est vrai. كان هذوك Four Traders اللي قلت لكم عليهم داروا واحد ال compte جديد واعر، ما كديرش بزاف ديال ال bénéfice، يعني moralement تقدر دوزو facilement، وهو le moins cher. غادي نشوف الا جبتو غادي باش نشرح لك. ريد اب دابا كتسمعوني دابا؟ Oui، كنسمعوك دابا، c'est bon. D'accord. دابا داروا هاد 3 step challenge ناضي الصراحه، داروا فيه 3 phases. La première phase خصك دير 2%، la deuxième phase خصك دير 4%، و la troisième phase خصك دير 6%. هي اللي ça revient في الاخر. Oui، ولكن psychologiquement من تفاليدي ب 2% la première phase تكون فهمت شوية ال moral طالع، ماشي من la première phase من départ 10% ولا بزاف. فهمت ال plan ولا ما فهمتش؟ فهمت. فاش كدير 2% تقدر توصلها rapidement. Après 4%, بحال tu prends confiance. عندهم master account كتاخذ compte من الاول بحال غالي، فهمتي. هذا غالي، ولكن فيه واحد les conditions كاع في شكلها. شي واحد اللي drawdown 3%. ديري drawdown 3%. 5% max drawdown. هذا بان لي intéressant. انا الحاجة الوحيدة اللي معكزاني دابا باش ناخذ un autre compte مع Forge Traders هما انه il est limité ل 100 K، فهمت؟ بحال كان 200 K زوين. تقدر دير FundedNext، تقدر تزيد ال add-on ديال double compte 200 K، ما غادي عندهم هذاك ال plan. ولكن FundedNext راهم زايدين ويعقدوا الاخر ديالهم، وبزاف ديال الناس اللي مشاو لهم les payouts معاهم هذوك FundedNext كيخلوك تا تريدي مزيان وتفرقعها، وفي التالي يجبد لك شي règle بوحدها. Vraiment دير attention معاهم. Exactement، ماشي بحال هادو ما عندهمش هاد المشاكل، surtout بعد هاد ال Pro. هاد ال Pro هذا تقدر تريدي les news، فهمت؟ Now allowed news trading. كيفاش؟ هاد ال Pro Two step. Two step challenge Pro هذا عندك الحق تريدي les news. هادو كاملين ما فيهمش ال news، فهمت؟ هذا مزيان فيه ال news. مش غالي على الاخرين ولا؟ لا، هذا فيه عندك ال maximum تاع ال profit في النهار 2%، وال maximum تاع ال drawdown في النهار 3%. كيديزاكتيفا ال compte automatique. انا 2% في النهار ما عادش خاصك تريسبكتيها كل نهار، النهار اللي ما غاتريديش غتطيح ال pourcentage ديال الشهر. لا ماشي ضروري كل نهار تدخلها. عندك phase 1 فيها 6%، phase 2 فيها 6%، يعني عندك 3 ايام نتاع ال profit دير تفاليدي phase 1. ما فهمتينيش، دابا فاش كتفاليدي كتبقى ديما عندك la règle ديال 2% في النهار في ال bénéfice. يعني خاصك دابا تريدي كل نهار وتضرب كل نهار 2%. الا بقيتي مثلا جبتيها غير deux fois في السيمانة ما كتكونش vraiment rentable في la fin de، حيت مثلا في FTMO تقدر مثلا واحد النهار تضرب فيه 5 6% و 3 ايام ما تريديش tranquille. فهمتك، ولكن شحال ما كانش عندك la régularité شحال ما كتبقى تحرق les comptes، فهمت؟ شفت هاد ال plan هذا نتاع 2% 3% انا pour moi ناضي. علاش؟ كيعلمك تولي régulier. هذيك daily pause شنو، واش كيوقف ال compte ولا كيتبريشا؟ لا، كيوقف ال compte. وباش كيتبريشا شحال ال max drawdown؟ ال max drawdown واقيلا 10%. 10% ولا 10% ولا 8%. Oui. لا، ما كاينش بينها 6% هي. فين max drawdown 6%؟ Oui 6%. شوف دير plus تقدر تزيد فيها. تقدر تزيد oui. OK، كتخلص plus. OK. تخلص انا 580. وشوف هذيك daily profit واش تقدر تزيد فيها؟ لا، هادو ما تقدر دير فيهم والو. Quand même 10% ما كتزادش عليك بزاف. Si quand même زاد شي $200. لا، 140 $. Quand même راه غتاخد 4% de différence. 4% de différence، oui. لا، غير 8% الصراحة مزيان. حيت 140 الا زدتيها دابا وفاليديتي ال compte راه غادي تدخلها في je pense نهار وهذا تاخد فلوس. تدخلها oui. En plus de tout ça هادو راه رجع فيهم MT5. ما كانش فيهم MT5، رجع فيهم MT5، وعندهم biweekly، ماشي من الشهر للشهر، عندك كل 15 jours عندك تدير retrait. انت كدير معاهم les payouts tranquille، ما كاينش مشكل؟ هادو كندير معاهم les payouts tranquille. ما كاينش maximum ديال payout ولا ال minimum؟ لا، ولكن ما كنديرش des payouts كبار الصراحه. هادو maximum عندي 1200 يمكن. 1200 في ال payout زعما؟ Oui. OK. ولكن المشكل الوحيد اللي عندي هو هاد 100 K. Mais ناضيين هادو، لا vraiment ناضي. شي واحد سميتو دانيال ضرب معاهم 41 mille. شهر؟ ما عرفتش واش في شهر ولا في في ال total؟ في ال total je pense 41 mille، 42 mille. ضاربين معاهم les payouts. واش هذا payout واحد ولا ال maximum اللي جمع؟ لا، je pense ال maximum، je pense ال maximum. ال maximum شحال؟ C'est pas très rentable 40K. 40K c'est pas rentable. الا ضربها في ما عرفتش 6 mois ولا c'est rentable. علاش لا؟ حتى في عام كاع c'est rentable. غير دابا انا ما عرفتش هذاك ال maximum شحال ديال الوقت هو فاش ضاربو. وهاد جداد هادو راه عندهم عامين ديال l'existence هذا Fortrain. هادو تلقاهم عنده هاد ال compte راه déjà lié لواحد ال compte اخر FTMO ديال 200K و lié لواحد ال compte اخر ديال ما عرفتش انا شي حاجه، فهمت؟ يعني دار 40,000 غير معاهم. ولكن بالنسبه ليا يبقى Topstep هو ال numéro Topstep هو ال numéro 1 الدراري. Bon، نستناو غدا l'ouverture نشوفو كي دايره، on prendra la décision شنو نديرو، واش نتريديو lundi ولا لا. واخا لا lundi الصراحه كان préfère ما نتريديش فيه. Lundi نستنى l'ouverture ونشوف شنو كاين. D'accord الدراري؟ Ça marche، يلا سير. يلا الدراري، نهاركم مبروك و à demain ان شاء الله نهضروا في ال groupe. السلام عليكم.